السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الحصة إن شاء الله سنتطرق إلى درس الجداء السلمي أولى بكالوريا علوم. الجزء الأول سأقسمه إلى قسمين باش نقدر نخدم تمارين للفهم. بالنسبة للفقرة الأولى سأتطرق إلى معلم متعامد ممنظم مباشر. إمتى كيكون عندي معلم متعامد ممنظم مباشر؟ كيف كنعرفوا بأن من السنوات ديال الإعدادي وحنا كنعرفوا بأن المعلم يتكون من محور الأفاصيل اللي هو إكس ومحور الأراتب اللي هو إكغيك. كيف كنعرفوا بأن المتجهة يعني الأصل ديالو هو أو ذات المتجهة إي اللي كتنتمي ليا إلى محور الأفاصيل، وبالنسبة للجي متجهة جي تنتمي إلى محور الأراتب. كيف كنعرفوا من سنوات الإعدادي بأن محور الأفاصيل دائما يكون عمودي على محور الأراتب، وبما أن إي تنتمي إلى محور إلى إكس وإكس فإن وكذلك أوجي تنتمي إلى إكغيك فإن جي إي عمودية على الجي. هذا بالنسبة لمعلم متعامد. يعني معلم متعامد يجب توفر فيه الشرط اللي هو بأن المتجهة إي تكون عمودية على المتجهة الجي. بالنسبة لمعلم ممنظم، معلم ممنظم أن المسافة اللي هي او اي خاصها تكون تتساوي ليا او جي. حنا كيف كنعرفوا دائما من السنوات السابقه بان كناخذوا المسافه او اي كتساوي 1 سنتيمتر او جي كذلك ومثال تتساوي 1 سنتيمتر، يعني ان اي المنظم ديال اي كيساوي ليا المنظم ديال جي، بجوج هما كيساويو 1 سنتيمتر. معلم منظم خاص تكون عندي المتجهة إي كتساوي المتجهة جي كتساوي ليا 1 سنتيمتر. بالنسبة للمعلم مباشر، معلم مباشر هو كذلك مثال يجب توفر فيه أحد الشروط من الشروط الثلاث: أن يكون المنحى عكس عقارب الساعة، وبالتالي تكون الزاوية بين إي وجي أن تكون تساوي زائد بي على 2. الزاوية اللي كتربط بين المتجهة إي والمتجهة جي خاصها تكون تساوي دائما بي على 2. إذا توفرت لي الشروط 3 فإن هذا المعلم يكون معلم متعامد ممنظم مباشر اللي كنرمزوا ليه بميم ميم ميم ميم، يعني معلم متعامد ممنظم مباشر. هذه بالنسبة الفقرة الأولى اللي هي معلم متعامد ممنظم مباشر. بالنسبة للفقرة الثانية اللي هي صيغة الجداء السلمي. كيفاش كنكتبوا صيغة الجداء السلمي؟ ناخذ متجهة ذات الإحداثيات، متجهة U ذات الإحداثيات باغ اكزومبل إكس إكغيك، متجهة في ذات الإحداثيات إكس بريم إكغيك بريم. إلا شدينا درنا متجهة U جداء سلمي متجهة في، أشنو كتطلب منا هادي؟ كنطلب منا أن يكون عندي مجموع ديال جداء سلمي، مجموع إكس في إكس بريم يعني الأفاصيل في الأفاصيل زائد الأراتب في الأراتب. كتعني لنا متجهة إي جداء سلمي متجهة في كتساوي ليا إكس بريم بلس إكغيك بريم. هذه العلاقة اللي خاصها تكون عندي هي صيغة الجداء السلمي. مثلا نعطي إكزامبل، نعطي متجهة ذات الإحداثيات مثلا 3 ناقص 4 في 1 2. السؤال اعطي مثلا صيغة الجداء السلمي. اشنو كنقوموا بوضع اولا العلاقة اللي هي محور
الأفاصيل في الأفاصيل والأراتيب في الأفاصيل. الأفاصيل في الأفاصيل استسمح، الأفاصيل في الأفاصيل والأراتيب في الأراتيب، يعني أن إكس في إكس بريم زائد إكغيك في إكغيك بريم. هنا إكس عندي في المتجه هي 3 في 1 زائد ناقص 4 في 2 اللي كتعطينا هنا 3 في 1 3 زائد ناقص 4 في 2 8 مع ناقص غتعطينا ناقص 8، يعني التوتال هي ناقص 24. بالنسبة على المثال الأول. بالنسبة للمثال الثاني نعطيك مثال آخر. مثلا نعطي ذات الإحداثيات 3 2 في ذات الإحداثيات مثلا 0 1. السؤال المطلوب هو كذلك مثال أعطي صيغة الجداء السلمي للمتجهتين التاليتين. نعطيك ممكن أن نحسب مباشرة جداء سلمي في كتعطينا الأفاصيل في الأفاصيل زائد الأراتيب في الأراتيب. شنو غتعطينا هنا 0 زائد 2 اللي هي كتساوي ليا 0. مفهوم؟ بالنسبة للفقرة الثالثة اللي عندي فيها تعامد متجهتين. السؤال اللي ممكن يطرح لنا: هل المتجهتين مثلا اي و في متجهتين متعامدتين؟ كيفاش خاصنا نبينوا بان هاد المتجهتين متعامدتين؟ باغ اكزومبل هنا كقاعده اولا نعطي مثلا متجهه اي ذات الاحداثيات اكس اكغيك ومتجهه في ذات الاحداثيات اكس بريم اكغيك بريم. تكون هاتين المتجهتين متعامدتين إذا كان بأن جداء سلمي المتجه في جداء متجهة في كيساوي ليا 0. إلا كانوا كيساويو ليا 0 فإن غتكون عندي هاد المتجهتين متعامدتين. إلا كان كيخالف ليا 0 فإن المتجهتين غير متعامدتين. نعطيو مثال أو نكتبو مثلا القاعدة الأولى: في حالة إذا كان متى يكون هاتين المتجهتين متعامدتين؟ كيكون جداء سلمي في تساوي 0. إلا كانت عندي هاد الحالة كتكافئ ليا، هذه تكافئ بأن مالها عمودية على في. إلا كانت كتخالف ليا 0 فهي غير عمودية على في. مثلا نعطي اكزامبل، نعطيك مثلا ذات الإحداثيات 1 ناقص 2 و في 2 مثلا 1. حسبهم جداء سلمي في تساوي، يعني الأفاصيل في الأفاصيل والأراتيب في الأراتيب والقيام بالجمع 2 في 1 زائد ناقص 2 في 1 كتعطينا هنا هي 2 زائد ناقص 2. لاحظوا معايا عددان متقابلان يساوي 0، وبالتالي في هذه الحالة فإن المتجه عمودية على المتجهة في. هذه بالنسبة تعامد متجهتين. بالنسبة للفقرة الرابعة اللي ممكن أنني أكتبها في هذا التسميح، منظم متجهة. منظم متجهة كنعرفوا بأن متجهة مثلا كيف كانت عندي متجهة مثلا متجهة أ بي ذات الأصل أ، كنرمزوا لها المتجهة أ بي ممكن أنها تتساوي ليا متجهة إي، ياك؟ بأن كنعرفوا بأن المنظم ديال إي كيساوي ليا هنا هو أ بي. علاش؟ لأن عندي أنا ديجا عندي المتجه إي كتساوي المتجهة أ بي، كتساوي المتجهة أ بي. إلا كانت إي متجهة كتساوي المتجهة أ بي فإن المنظم ديال المتجهة اللي هو إي كيساوي ليا المسافة أ بي. هذه بديهية، مسألة بديهية.
بحيث بان تكون مثلا اكس تكون او دات الاحداثيات اكس ايكغيك. ناخذ مثلا هاد او الاحداثيات ديالها غيكونوا ديجا عطينهم لنا اكس ايكغيك. كيقول لك مثلا احسب المنظم اللي هو او. القاعده ديالو كناخذوا اوفسول او كاري بلس الارتوب او كاري غاسين ديال الاوفسول او كاري بلس ايكغيك او كاري. نعطيك اكزامبل مثلا عندنا او ذات الاحداثيات واحد مثلا 4. السؤال هو احسب المنظم المتجهة او. إلا طلبوا منك هاد السؤال تو سامبلومون شنو غندير المتجهة او ياك ايكال غاسين اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري. داروا من لا غولاسيون غاسين اكس او كاري هنا شنو عندي هي واحد او كاري بلس ايكغيك او كاري اللي هي 4 او كاري. شنو كتعطينا واحد زائد 16 اللي هي 17 غاسين ديال 17. مفهوم؟ هذا بالنسبه هنا منظم متجهه. اللي خاصنا نعقلوا عليه هنايا هي العلاقه المنظم كيساوي لي الغاسين ديال اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري. بقات لي الفقره الاخيره بالنسبه لهذا القسم الاول اللي هي المسافه بين نقطتين. هذه المسافه بين نقطتين حنا ديجا خدمنا في السنه الثالثه اعدادي، قريناها في الدرس ديال معادلات المستقيم. المسافه بين نقطتين. ناخذ مثلا المسافه بين نقطتين، عندي نقطه ونقطه اخرى. نقطه مثلا ناخذ نقطه ذات الاحداثيات ا، ناخذ اكس مثلا اكس ا ديجا عندي ا ايكغيك ا. والنقطه الاخرى اللي غناخذ بي مثلا اكس بي ايكغيك بي. السؤال هو قال لي المسافه هي لا ديستانس. ياك دير غتكتب ا بي ما ديرش عليها متجهه. ا بي لا ديستانس مسافه كتكونش فوقها متجهه كتساوي ليا الغاسين ديال اكس بي. كنبداو بالنقطه الاخيره اكس بي ناقص اكس ا او كاري بلس ايكغيك بي موان ايكغيك ا او كاري. هذا بالنسبه للغولاسيون حنا ديجا درناها في السنه الثالثه اعدادي. مفهوم؟ هذه المسافه بين نقطتين. في حاله الا عطيت احسب مسافه بين نقطتين كيكون عندي النقطه ا غيكون ديجا عطيناك الاحداثيات ديالها بكذلك مثال. فقط علينا تطبيق العلاقه. شنو هي العلاقه؟ كناخذ لا ديستونس يعني المسافه ديال ا بي كتساوي الغاسين ديال اكس بي ناقص اكس ا او كاري بلس ايكغيك بي موان ايكغيك ا او كاري. اكزومبل نعطيك اكزومبل بحال مثلا نعطيك احداثيات ا. مثال استسمح عندي ا ذات الاحداثيات مثلا 1 2 بي ذات الاحداثيات مثلا 2 4. السؤال احسب المسافه ا بي بين المسافه بين النقطتين ا و بي. مباشره غندير لا غولاسيون اللي هي الغاسين ديال اكس بي موان اكس ا او كاري بلس ايكغيك بي موان ايكغيك ا او كاري. شنو كتعطيني هذه اكس بي؟ هنا شوفي اكس بي هي عندي ا اكس بي استثناء اكس بي هي 2 او كاري موان اكس ا اللي هي 1 او كاري بلس ايكغيك بي اللي هي 4 ناقص 2 او كاري. مثلا عندي 2 ناقص 1 هي 1 او كاري تبقى 1 زائد 4 ناقص 2 هي 2 او كاري هي 4 كتعطينا هي جذر 5. هذه هي مسافة ا بي. كنتمنى بانكم فهمتوا هذا الجزء، هذا القسم الاول من الجزء الثاني. ان شاء الله الحصه الماجيه غندير لكم القسم الثاني وبالتالي غنبدا تمارين في درس الجداء السلمي.